لقد فقدت عائلتي بسبب الويب المظلم. دعني أبدأ بقول أني لم أستعمل الديب ويب لأشياء شديدة الخطورة. لم أقتني أي مخدرات، لم أسرق أي موسيقى، حتى أني لم أتفقد المواد الإباحية. بدأ تعلقي بالحواسيب والنور منذ أن كنت صغيرا. أنا الآن في 27 من عمري، وحصلت على أول حاسوب شخصي لي. أنا أنحدر من عائلة فقيرة. عمل والدي في أعمال متعددة ليستطيعوا إعانتنا. لحسن الحظ تمت تربيتنا على العمل الجاد، لذلك استطعت رفقة أختي أن نتخرج من الجامعة وأن نحصل على وظائف محترمة، إذ استطاعت أن تصبح ممرضة في إحدى المستشفيات. أما بالنسبة لي فقد انتهى بي المطاف مدرسا بإحدى المدارس في تينيسي. من بين الأسباب التي جعلتني منبهرا بالحواسب هو صغر البلدة التي عشت فيها، بالإضافة إلى تخلفها التكنولوجي. بعد تخرجي من الجامعة تزوجت من الفتاة التي أحببتها منذ أن كنا في الثانوية. انتقلنا للعيش في منطقة بالضواحي غير بعيدة عن المكان الذي نشأت فيه. لم نكن مستعدين للمدن الكبرى بعد. منذ أن تزوجنا بدأنا بتوفير الأموال لأننا أردنا أن نحظى بطفل، لكن الأمر استغرق أطول مما ظننا، إذ بعد عام من المحاولة قررنا الذهاب لرؤية الطبيب. قال أننا بخير، لكن الأمر سيستغرق بعض الوقت. كان هذا جيدا من إحدى النواحي، لأننا جمعنا مالا أكثر مما احتجناه. قمت بأخذ بعض الدولارات لاقتناء الحاسوب الذي ذكرته سابقا. كنت متحمسا عند موافقة زوجتي على ذلك، كما أن تربية طفل بدون وجود كمبيوتر في المنزل أمر صعب في هذا الوقت. بعد اقتناء له وضعته على مكتب، ثم أصبحت مدمنا عليه. كانت حياتي ستكون أسهل إن كنت قد حظيت بواحد مثلي خلال نشأتي، إذ باستطاعتي تعلم أي شيء أريده. وجدت نفسي أقرأ العديد من المقالات، قصص، كتب إلى آخره. أحسست بسعادة غامرة. مر الوقت بسرعة، انقضى عام دراسي آخر وحان وقت العطلة الصيفية. على الرغم من تقاضي أجرا لا بأس به، كنت أكره عملي لأني مللت ذلك الروتين القاتل. هنا تحول اهتمامي بالإنترنت إلى إدمان. كنت أقضي ساعات وساعات أمام شاشة حاسوب. قد لا يحبذ بعضكم هذا الفعل، لكني شعرت بالسعادة. كانت الأمور تسير على نحو جيد، لكن للأسف فإن الأمور الجيدة لا تبقى إلى الأبد. مر شهر ونصف من العطلة الصيفية لأجد نفسي أقرأ نفس الأشياء على الإنترنت. لم يكن هناك أي شيء جديد لتعلمه. بعد فترة قصيرة بدأت أسمع عن الديب ويب. تعلمت بعض أساسياته لكني لم أفهم جيدا. حملت متصفحته ثم بدأت بالتجول والبحث. علمت أنه يجب علي الحذر، لأني سمعت عن قصص التعقب، الاختطاف، أو حتى القتل التي تحدث للناس المستعملين للديب. وجدت نفسي أحدق في العديد من الروابط على الويكي المخفي، وذلك قرابة 3 بعد منتصف الليل. استمررت بالضغط على المواقع لأحاول الوصول إلى أي شيء يستحق الاطلاع عليه. وبالفعل انتهى بي المطاف وأجد العديد من الأشياء المرتبطة بالعلوم والرياضيات، لكني أردت معرفة المزيد عن التاريخ لأني أستاذ في تلك المادة. بعد ساعات من البحث وجدت شيئا لفت انتباهي. كان موقعا يتحدث عن المؤامرة المحتملة. لا أعتبر نفسي مؤيدا للمؤامرات كالمتنورين مثلا، لكن الموقع احتوى على أقوى الحجج التي رأيتها في حياتي. كانت أغلبها وثائق حكومية، ملفات سرية، ودلائل حول معظم المؤامرات التي صادفتها هنا. في نهاية المطاف لم أستطع مقاومة الشعور بالنقص، لذلك أطفأت الحاسوب ثم ذهبت إلى النوم بجانب زوجتي. بعد إدمان هذا شعرت أننا ابتعدنا عن بعضنا البعض، إذ لم يكن لها أي اهتمام بالحواسب والنت. فكلما حاولت إخبارها بالأمور الرائعة التي قرأت عنها إلا وحاولت إغاظتي، وذلك بالتظاهر بالنوم. خلال اليوم التالي عدت إلى الويب المظلم باحثا عن أشياء جديدة أشغل نفسي بها. مرت ساعة كاملة وكل ما وجدته هو روابط غير شغالة. كنت على وشك الخروج من هنا.
إلى أن ظهر صندوق على الجانب الأيسر للشاشة، وبكوني ساذجا آنذاك قمت بالضغط عليه. وجدت نفسي مصدوما لما رأيته، وكنت على حافة التخيل. في البداية ظننت أنه فيديو، والذي أظهر رجلا غارقا في دمائه يتنفس بشكل مفزع، كما وقف إلى جانبه رجل يضع قناعا ويرقص أمام الكاميرا، كما لو أنه مستمتعا بما يحدث. بعد لحظات من المشاهدة يقشعر جسدي بعد معرفتي أنه بث حي مرفق بنافذة محادثة أسفل الشاشة. ازدادت صدمتي بعد أن ضغطت عليها، إذ وجدت أقرف وأبشع الطلبات التي يريد المشاهدون رؤية تنفيذها من طرف صاحب القناع. لم أستطع تصديق أن الأشخاص الذين علقوا هم بالفعل حقيقيون، ويجلسون خلف حواسيبهم في مكان ما من العالم. لا أريد أن أدخل في التفاصيل حول ما كانوا يقولون، سأدعكم تملؤون الفراغ. أردت الخروج من ذلك المكان بسرعة. ضغطت على زر إكس الموجود على الصفحة، لكن لم يحدث أي شيء. أحسست بانقباض معدتي. يا إلهي، ماذا يجري؟ كنت سأطفئ حاسوبي يدويا، وقبل قيامي بذلك ذكر الرجل ذو القناع اسمي كاملا خلال البث الحي. قال: تحاول المغادرة بكرا يا جون إدوارد؟ هل ستتجه لتدريس أحد دروس التاريخ في تلك المدرسة الغبية؟ لم أعلم ما وجب فعله. ضغطت على كل الأزرار على لوحة المفاتيح، لكن الحاسوب لا يستجيب. بعد لحظات سمعته يذكر معلومات بطاقتي البنكية. لقد اكتفيت. سحبت قابس التيار ثم انطفأ الحاسوب. أحسست بارتياح لانتهاء ذلك الكابوس. غيرت بطاقتي المصرفية وكل معلومات أخرى استطعت تغييرها. بدت زوجتي قلقة بعد ملاحظتها لتصرفاتي الغريبة، لكن وعلى الرغم من ذلك لم أخبرها لأني لم أريد أن أقلقها. مرت أيام دون أن أقترب من ذلك الحاسوب. أعترف أني مرتعب من تشغيله مجددا، لكني علمت أنه يتوجب علي مواجهة مخاوفي. جلست في مكتبي ثم شغلته. بدا كل شيء عادي. أول خطوة قمت بها هي مسح متصفح الطول لأتأكد أني انتهيت من ذلك الويب المقرف. بعد ذلك حملت جوجل كروم وبدا كل شيء على ما يرام. مرت 5 أشهر على هذه الحادثة، وفي هذا الوقت بالذات انتقلت أخت زوجتي للعيش معنا. كانت فتاة لطيفة حظيرة بمساحة زائدة، لذلك سمحنا لها بالبقاء معنا. مباشرة بعد أسبوعين حظينا بالخبر السار. زوجتي حامل. كان أفضل خبر سمعته في حياتي. وبمرور الأيام عدت إلى عملي المعتاد، كما أني نادرا ما تفقدت الانترنت لقراءة موضوع أو اثنين. كنا على بعد أيام من استقبال طفلتنا الصغيرة، وبحلول ذلك الوقت كنت قد نسيت تماما زيارتي المفزعة للويب المظلم. لكن ما حدث تاليا كان آخر شيء توقعته. خلال يوم أحد هادئ جلست أمام شرفة المنزل أحتسي بعض الشاي وأستمع إلى صوت الطبيعة، إلى أن اخترق صوت صاخب نطاق السكوت الذي عشت فيه. كان صوت تحطم زجاج وصراخ قادم من المنزل. ظننت في بادئ الأمر أنها أخت زوجتي تشاهد التلفاز بصوت مرتفع، إذ اعتادت القيام بذلك. لكني سمعت زوجتي تتنفس بشكل سريع. دب الرعب في قلبي، ثم دخلت المنزل لأجد رجلا ضخما يهم بذبح زوجتي. صرخت عليه، لكنه لم يعر أي اهتمام لوجودي. صرخت بشكل جنوني، ثم انطلقت مسرعا نحوه بنية القتل. حطمت مسارية على رأسه، لكنه بدا غير مختلف، لدرجة أني تساءلت إن أحسس بذلك أم لا. استدار نحوي، أمسكني من عنقي ثم رفعني إلى أعلى. اقترب بوجهه نحوي ثم قال: هل ظننت أني نسيت بشأنك؟ وهنيئا علمت أنه الرجل الذي ظهر في البث الذي شاهدته على الويب المظلم. كان هذا آخر شيء نتذكره بعد استيقاظي. استفقت لأجد زوجتي وأختها جثتين هامدتين على أرضية غرفة الجلوس.
بدأت أنتحب لساعة تقريبا، إلى أن لاحظت شيئا غريبا. بطن زوجتي لم يعد منتفخا كما كان. اقتربت منها لأتفقد الأمر، وصدمت بعد معرفتي بما حدث. ذلك المختل قام بإخراج طفلتي من داخل زوجتي ثم أخذها معه. لم أعلم ماذا سأفعل. اتصلت بالشرطة، وبعد أسبوعين من التحقيق لم يجدوا أي شيء. أخبرت أولئك الأغبياء أن ذلك الحقير وجد عائلتي لأني استخدمت الويب المظلم. لكن بما أن دخولي إلى ذلك المكان كان منذ فترة طويلة، لم أستطع إيجاد الموقع، ولم تستطع الشرطة القيام بأي شيء حول ذلك. وبعد مرور بضعة أسابيع نسوا أمر القضية تماما. كيف سأستطيع العيش بعد حدوث هذا؟ عائلتي قتلت بأكملها لأني دخلت الديب ويب. كانت الأوقات التي تلت هذه الحادثة هي الأسوأ في حياتي. أسرفت في شرب الخمر طوال اليوم. كان مهربي الوحيد من هذا العالم الواقعي الذي وجب علي التعايش معه. تجولت كجسد فارغ بدون مشاعر. كان البوس رفيقي الوحيد الذي رافقني خلال حياتي التعيسة. مرت 5 سنوات، وكلما رأيت في المرآة إلا ووجدت الوجه الغير محلو والذي تعودت على كرهه بشدة. كل يوم فكرت في طفلتي الصغيرة، ربما أرسلوها للعيش مع عائلة نظيفة. لكن عقلي الباطني أقنعني أنها على الأرجح بيعت إلى إحدى المنظمات المختصة في الدعارة، حيث تتعرض للضرب والاغتصاب. خرجت لأجلس على شرفة المنزل، تأملت في الموجودات أمامي، إلى أن لاحظت توقف سيارة مألوفة. لم أتعرف إليها، لكن بعد نزولي علمت أنه أبي. لم أره منذ سنوات. اقترب مني وقال: ابني، أعلم أنك مجروح، لكن ليست هذه الحياة التي يجب أن تعيشها. ألا تظن أنك يجب أن تمضي قدما؟ نظرت إليه وقلت: هل تظن أني كنت لأكون هنا إن استطعت المضي قدما؟ رمقني بنظرة جدية وقال أني أحتاج للانتقام. وضع مسدس الريفولفر على الطاولة ثم قال: صراحة كنت مصدوما. كان أبي أكثر شخص متدين عرفته في حياتي، إذ كان ضد قتل أي شخص كيفما كان. لم أعلم إن كنت قادرا على القيام بذلك، لكني بدأت بالتفكير في عدد الناس الذين قتلوا من طرف نفس أولئك الأوغاد. لا يمكن أن أكون الشخص الوحيد، كما أظن أني سأقدم خدمة للمجتمع بقيامي بهذا. تبا لهذا سأذهب للانتقام وإنقاذ طفلتي. خلال الأيام الموالية استنزفت حسابي البنكي، وقمت بشراء مختلف أنواع الأسلحة والذخيرة. تبين أن بإمكاني الحصول على العديد من الأشياء الغير قانونية بسهولة عبر الديب ويب، إذ اقتنيت أدوات تجسس، أسلحة ثقيلة ومتفجرات. استغرقني الأمر شهرا للاستعداد لمهمتي الانتحارية. قبو منزلي الآن مليء بمعدات قادرة على بدء حرب كاملة. مرت أيام وبدأت أحس بالكسل تجاه الأمر برمته. لم تكن لدي أي فكرة عن كيفية إيجاد لهؤلاء الأشخاص. كان الأمر كالبحث عن إبرة في كومة قش. قضيت الأسابيع التالية غارقا في الويب المظلم أبحث عن الأوغاد الذين أخذوا طفلتي، إلى أن وجدت بثا حيا مماثلا للذي شاهدته قبل سنوات. كان عن أشخاص يعذبون أطفالا صغار. اتقدت نار الحقد داخلي. علمت أنهم ليسوا ما نبحث عنهم، لكني مللت الانتظار. ربما لن أستطيع إيجادهم، لذلك سأقتل الجميع وسأسقط منظماتهم من الحظر. استعملت بعض أدوات التجسس التي اقتنيتها، واستطعت اكتشاف مكان صدور الفتحة. امتلأت أعيني بالغضب عندما علمت أنهم في نفس الولاية التي أتواجد فيها. حملت السيارة برشاشي الآلي والAK-47 وبعض المتفجرات ثم انطلقت. كانت تلك أطول ساعتين عشتها. كنت متحمسا لأقتل بعض أولئك الأوغاد المختلين. بعد انعطافي نحو طريق ترابية وصلت إلى كوخ مهجور.
وعلى ما يبدو أنه مصدر له. لاحظت أنهم كانوا 4 رجال فقط. راقبت من بعيد لمدة لكنهم لم يخرجوا من الكوخ. قمت بحمل AK-47 وتوجهت نحو الباب الأمامي. استطعت رؤيتهم يعذبون طفلا في 12 من عمره على الأرجح. كان غارقا في دمائه ويبكي بشكل هستيري. لم يلاحظوا وجودي تماما. صوبت نحوهم AK-47. استغرقني الأمر أكثر من دقيقة لأسحب الزينة. كان الأمر أصعب مما توقعت، لكن رؤية هؤلاء الوحوش يعذبون طفلا صغيرا جعلني أدرك أن موتهم شيء جيد لهذا العالم. أطلقت النار وصرخت: تبا لكم! أظن أني قتلت 2 منهم. أصيب الثالث لكنه لا يزال على قيد الحياة، والشخص الرابع لاحظ وجودي ثم اختبأ خلف الشاحنة. كان يحمل مسدسا والذي أطلق به النار علي. هذا الرجل أعمى بكل تأكيد لأنه أخطأني في كل مرة. مرت الدقائق وزحفت إلى الجانب الآخر من البناية. سمعته يصرخ باتجاه صديقه المسلم يخبره بالنهوض، لكنه لم يستطع. اختبأت بالقرب من صديقي أنتظر قدومه، لكن أظن أني أصدرت صوتا لأنه أتى من الجهة الخلفية ثم أطلق النار. كادت إحدى الطلقات أن تخترق جمجمتي. توقعت أنه أطلق آخر رصاصاته، لذلك توجهت نحوه، وبالفعل لقد نفذت ذخيرته. ثم أطلقت رصاصة اخترقت رأس ذلك الحقير. وقفت على جثته الدموية. أردت أن أبصق عليه، لكني لم أريد أن أترك أي دليل للشرطة. اتجهت نحو الشخص المصاب. بدأ بالتوسل إليه، لكن هناك إمكانية لتجمد الجحيم على أن نتركه حيا. بدأت بالضحك وحرصت على جعل تلك اللحظات أتعس فترة في حياتي. وبنظري نحوه علمت أني كنت أقوم بالشيء الصائب، وأني أخلص هذا العالم من هذه الحتالة. قال: أرجوك لا تقتلني، لم تكن هذه فكرتي. ماذا قلت؟ لديك الجرأة لتحاول الخروج من موتك المحتم؟ أمسكت عنقه وبحركة سريعة كسرته. سبق لي أن سمعت وقرأت العديد من المقالات التي تتحدث عن القتل، إذ تقول أنك ستحس بالندم على الرغم من علمك أنك قمت بالشيء المصيب. لكنني لم أشعر بالذنب على الإطلاق، بل بالعكس أحسست أني قوي، أقوى من أي يوم عشته على هذه الأرض، خاصة بعد رؤيتي لذلك الرجل يتوسلني لأتركه حيا. علمت أني سأقتل مجددا، لأني أحببت الشعور الذي اعترى جسدي بعد معرفتي بأن توسلاته لن تنفع، وأني كنت سأقتله. لمدة أشهر استمرت حياتي على هذا المنوال. قضيت معظم وقتي داخل الويب المظلم باحثا عن دليل يقودني إلى طفلتي، كما قتلت كل شخص يستحق الموت. بتواجدي داخل القطاع الخاص بدأت بتلقي دفعات مالية لأقتل أشخاصا آخرين. حظيت بسمعة جيدة داخل العالم الإجرامي، إذ أن معظم المجرمين علموا من كنت. أتمنى لو استطعت العودة بالزمن وإخبار نفسي عن مقدار المال الذي أجنيه عبر قتل الناس فقط. جعلني هذا أدرك مدى غبائي. أهدرت سنوات حياتي وأعلم أولئك الأغبياء في مدرسة القمامة تلك. كنت أجني الفتاة مقابل ما أحصل عليه الآن. على ما يبدو أن الناس يدفعون أموالا جيدة ليقتلوا شخصا آخر. خلال 6 أشهر الماضية جمعت ما يقارب 3 ملايين دولار دون أن أعيد نفس المحاضرة 7 مرات في اليوم. عند ذلك الوقت بدأت أفقد الأمل في العثور على طفلتي. على الأرجح أنها ميتة أو أسوأ، يمكن أن تكون في أي مكان في العالم وحظوظ إيجادها منعدمة. في إحدى الأيام أخبرني أحد معارفي أنه وجد عملية مهمة لي. قال: إذا استطعت قتل 3 أشخاص دون ترك أي أثر
فبإمكاني بدء العمل مع أشهر المنظمات في العالم السفلي. وللذين لا يعلمون، فإن هذا الشخص امتلك ثروة لا يمكنك تصورها. كان يدير العديد من العمليات داخل الديب، كما كانت له شراكة قوية مع السيلك رود قبل أن يتم إغلاقه. علمت أن هذه فرصة تأتي مرة في الحياة، لذلك اقتنصتها. تلقيت معلومات العملية، وكانت هذه أصعب واحدة سأقوم بها، إذ من المفترض أن أقتل زوجين وطفلتهما الصغيرة التي تبنياها مؤخرا. عندما اكتشفت أني سأضطر لقتل عائلة مع طفلة صغيرة، احترت لذلك الأمر، فكل الأشخاص الذين قتلتهم لم يكونوا إلا مجرمين وديكتاتوريين. كيف يمكنني دفع نفسي لأخذ الحياة من عائلة بريئة؟ لم أكن أعرف سبب تكليفي بهذه المهمة، كما لا يمكنك طرح أسئلة بخصوص ذلك الأمر، فكل من طرح أسئلة وجد نفسه ميتا. يبدو أني أدخلت نفسي في عمل جدي. لم تكن لي مشكلة مع المنظمة، فقد قمت بما طلب مني ولا شيء آخر. هذا من الأسباب التي جعلتني مشهورا في مجال القتل الاحترافي. في الحقيقة معظم القتلة لا يحصلون على فرصة العمل مع منظمات من هذا الحجم، والتي يرأسها شخص يسمى بسيد الضوء. لا يمكنك التواصل معه، إذ من الصعب الوصول إليه. لديه أعداء في جميع أنحاء العالم، كما يوجد على قائمة الFBI لأخطر 10 مجرمين عالميا ليست لديهم أي معلومات عنه، وعلى الأرجح لن يقبضوا عليه أبدا. خلال اليوم التالي توجب علي البدء في مطاردة العائلة التي كلفت بقتلها، وبحلول الليل وجدت نفسي داخل حانة في منتصف اللامكان أشرب الخمر بشكل مسرف. فكرت في كيفية القيام بعملية القتل. علمت في أعماقي أني لست قاتلا. قبل أن تقول أي شيء، دعني أعيد صياغة ذلك. لست قاتلا للأبرياء، بل للأشخاص المختلين، إذ لا أكن أي ذرة شفقة تجاه أولئك القتيلين. أكثر شيء لم أفهم هو كيف يمكن لشخص تعذيب حيوان أو إنسان حي. حتى لو وجدت الشخص الذي قتل عائلتي فلن أعذبه، سأضع رصاصة في رأسه وأنتهي منه. وعلى الرغم من كل الآلام التي مررت عبرها بسببه، فلم أكن لأصبح مثله، ولن أصبح الوحش الذي تقت لقتله منذ سنوات. بعد كأسي الخامس بدأت الحالة بالدوران. ندمت على شربي للخمر، لأني أصبحت ضعيفا أمام الأشخاص الذين تواجدوا هنا. لم أريد أن أموت الآن. علمت أن هذه العملية ستكون نقطة تحول كبيرة في حياتي، إذ أن العمل الذي سأحصل عليه سيجلب فرصا عديدة لي. وبرغبة في البقاء حيا زحفت نحو الغرفة التي استأجرتها. كان الأمر صعبا بسبب كثافة الثلوج التي كانت تتساقط. سقطت 3 مرات قبل أن أصل إلى الغرفة. لم تكن مسافة طويلة، لكن القيام بذلك في حالة سكر ليس بالأمر الهين. بعد استلقائي ظللت أفكر في إمكانية أن أصبح أقوى قاتل مشهور، إلى أن غبت عن الوعي. في الصباح الثاني عبر صوت المنبه من خلال أذني. استيقظت، ثم أخذت بعض الأسبرين لمقاومة الصداع الذي أحسست به، ثم اتجهت للعمل. كانت العائلة التي سأهجم عليها تقطن في مكان مأهول بالناس، لذلك وجب علي العمل بهدوء. أخذت 3 سكاكين ووضعتهم داخل معطفي. جعلتني فكرة ذبح فتاة صغيرة مستاء مما كنت سأفعله، لكني علمت أن هذه التضحية لابد أن يتم القيام بها. لسوء الحظ لا أعلم سبب إقدامي على هذا، لكني حاولت إبعاد نفسي عن فكرة كونهم أشخاصا طيبين. لابد أنهم قاموا بشيء في غاية الخطورة لتقوم منظمة عالمية بإرسال قاتل مأجور للقضاء عليه. قدت سيارتي باتجاه الحي الذي عاشوا فيه، ثم ركنت السيارة في الخارج قرابة الساعة 3 بعد الزوال. استطعت رؤية الأب روني ويليامز في الباحة الخلفية.
علمت أنه يجب علي أن أقتله في نصف الساعة القادمة، لأن زوجته ستقوم بإحضار طفلته من المدرسة عند 3:30. بدت هذه المهمة في غاية السهولة، لأني حظيت بجدول أعماله من يومها، إذ أعرف كل التحركات التي سيقومون بها خلال النهار. أغلقت السيارة ثم بدأت بالاتجاه نحو المنزل. علمت أين خبئ المفتاح الإضافي لباب المنزل الأمامي، لذلك سحبته ثم دخلت. انتظرت مدة 10 دقائق ليدخل روني إلى المنزل، لكنه لم يفعل. جعلني هذا أفقد صبري، إذ كنت سأحتاج للوقت لإخفاء الجثة قبل أن تعود بريدجيت وطفلتها إلى المنزل. قررت أن أسقط شيئا في المطبخ ثم أختبئ خلف الثلاجة. قمت بذلك ليدخل روني إلى المنزل قائلا: مرحبا، هل هناك أحد؟ انتظرت اقترابه ثم انقضت عليه. غرزت السكين في عنقه لدرجة أني كدت أقتلع رأسه. شعرت بالأسى بعد رؤيتي لدمه يملأ المكان، ثم جلست بقرب جثة الرجل الذي لم يراني قادما. استجمعت قواي ثم سحبت جثته إلى القبر، كما تأكدت أني لم أترك أي دليل للشرطة. وبمجرد صعودي نحو المطبخ سمعت الباب الأمامي يفتح. تذكرت كل الدماء المتواجدة على الأرض ثم قلت: تبا. سمعت بريدجيت وابنتها تصرخان بسبب فظاعة المشهد الذي كان أمامهما، وبسرعة اتجهت نحوهما وقلت: سيدتي، أريدك رفقة طفلتك أن تبقيا هادئتين. أنا عميل لدى الFBI وأظن أن قاتلا قد دخل منزلك هذا الصباح. ثم قالت: أريد أن أرى بطاقة تعريفك. سحبت بطاقة التعريف التي حملتها دائما معي ثم أريتها لها. كل شخص علم بشيء حتى لو كان قليلا عن الFBI كان ليعلم أنها بطاقة مزورة، لكن معظم الأشخاص لا يعلم. ولحسن الحظ يبدو أن بريدجيت واحدة منهم. قالت: هل زوجي بخير؟ قلت لها أنه في القبر. بدأت بالتوجه نحوه ثم لاحقتها بخطوات هادئة. عندما رأت زوجها سقطت على ركبتيها ثم بدأت بالبكاء. عند هذه اللحظة سحبت سكيني ثم ذبحتها من عنقها أيضا. كانت ميتة خلال ثواني معدودة. سقط جسدها على الأرض، لكني لم أهتم لأني علمت أن الجزء الأصعب هو ما سيأتي لاحقا. قلت لنفسي: حسنا، لنبدأ. عدت إلى الأعلى باحثا عن الفتاة الصغيرة، لكنها لم تكن هنا. بحثت في أرجاء المنزل لكن لا وجود لها. ازداد قلقي لأني علمت أني مراقب من طرف المنظمة. إن لم تمر هذه العملية بشكل جيد سأخسر فرصة العمل لديه. صعدت عبر السلالم الخشبية لإتمام بحثي. علمت أني سمعت صوتا قادما من خلف الباب، وبخطوات خافتة تقدمت نحوه ووضعت يدي على المقبض اللامع، ثم بدأت بإدارته. فتحت الباب ثم قفز علي كلب جيرمان شيبرد وعض يدي. فوجئت بهذا وتساءلت عن ما أراده هذا الكلب الغبي. حظيت بصعوبة في رفعه عني، لكن الأمر كان محتما. انغرس سكيني داخله لتملأ الغرفة بدمائه أيضا. ووقفت مجددا لأستمر في البحث عن تلك الطفلة. على ما يبدو أنها في السادسة من عمرها. أين يمكن أن تذهب؟ كانت هناك غرف عديدة، وعلمت أن البحث سيستغرق وقتا طويلا. كانت الأمور ستزداد سوءا إن بقيت هناك مدة طويلة. تفقدت كل غرفة في المنزل لكني لم أجد أي شيء، إلى أن تذكرت أن روني بنى لها كوخا في الباحة الخلفية. لابد أنها هنا. خرجت من المنزل ثم لاحظت أن باب الكوخ كان مقفلا. علمت أني سأجدها هنا، وتماما كما توقعت كانت هناك. سحبتها من يدها لتبدأ بالسرعة. استعملت كل طاقتها لتحرر نفسها. حاولت أن أهدئها لكنها علمت أني لست شخصا جيدا. كانت تبكي وتنتحب بشكل غير منتظم.
أدخلتها إلى المنزل لأنهي العملية. قمت بوضعها على الكرسي واستعددت لوضع السكين داخل قلبها. كنت أشعر أن الآن الداخلية تصرخ طالبة مني التوقف عن القيام بهذا الجنون. كان قتل الأبوين صعبا، لكن كيف سأقتل هذه الطفلة؟ أغلقت عيني ثم وضعت السكين على مقربة من صدرها. كانت تصرخ، لكني حاولت إلهاء نفسي عن ما كان يجري. فتحت أعيني لأجد الحياة تخرج من الفتاة الصغيرة الملقاة على الأرض. بدأت أبكي بعد إدراكي لما قمت به. أحسست بموجة ذنب تخترق جسدي. كان علي أن أفعلها. استمررت في قول هذا لنفسي مرات عدة. فجأة سمعت صوتا غريبا يقول: نعم، لقد فعلت، ووجب عليك فعلها. بدا صوته مألوفا، لكني لا أعلم أين سمعته من قبل. استدرت لأجد رجلا ضخما يقف خلفي، ثم قال: أعلم أن هذه العملية كانت صعبة علي، فقتل ابنتك ليس بالأمر الهين. ماذا قلت؟ هل كانت هذه ابنتي؟ لكن ابنتي ميتة منذ زمن طويل. رد علي: ماذا تظن أني فعلت عندما اختطفتها منه؟ استعملت عميلا ليقوم برعايتها إلى أن بعناها إلى هذين الزوجين لطيفا. قلت له: ما تقوله ليس إلا تفاهة، لماذا ستفعل هذا بي؟ قال: لأني أستطيع، وإذا فكرت في مهاجمتي سأضع رصاصة في رأسك. لم أعلم ما يجب أن أفعل. سقطت على ركبتي وبدأت بالبكاء. لماذا تركت هذا يحدث؟ لماذا؟ لم يبقى الرجل لمدة طويلة، كما أني لم أهتم بعد الآن. ما كان الهدف من كل هذا؟ ظننت أنها بدت مألوفة. كيف لي أن أصبح بهذا الغباء؟ هذه قصتي، وهذا سبب جلوسي في هذه الغرفة بمسدس معبى، مستعدا لأطلق رصاصة عبر جمجمتي، لأني كنت غبيا. تركتهم يتلاعبون بي لأقتل طفلتي الوحيدة. لازلت محتارا، لا أعلم سبب قيام ذلك الوحش بذلك لي، وربما لا يوجد سبب، لكني أتمنى أن يتعفن ذلك الوغد في الجحيم. هكذا فقدت كل شيء. وداعا. أتمنى أنكم استمتعتم بهذه القصة.